طبعا كل الناس بتدور على صفقات شورت بناء على ان السعر عمل ماركت ستراكشر شيفت عند القاع اللي موجود هنا، وبناء على سحب القمه بتاعه جلسه لندن. لكن لو تاخد بالك السعر هنا ساحب قاع جلسه لندن، عندي الايجن لو، عندي الديلي هاي. التحيزات بتاعتي النهارده بولش للناسداك، ده فريم ال 15 دقيقه. السعر بيتفاعل حاليا مع النيو داي اوبننج جاب تاني على ال1 مينيت تايم فريم. عايزك تاخد بالك من الجاب اللي موجوده هنا على فريم ال 15 دقيقه. دي جاب مهمه جدا لحركه السعر. طبعا زي ما قلت لك انا عندي تحيزات ايجابيه للناسداك. لو تاخد بالك السعر عمل بامب للهاي اللي موجود هنا والهاي اللي موجود هنا. لو السعر اغلق تحت الجاب اللي موجوده باللون الاورنج اللي موجود هنا، هنشوف السعر بينزل يصحح لحد القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، القاع اللي موجود هنا، الايجن لو. زي ما انت شايف السعر اوريدي اغلق، بيتريد للجاب اللي موجوده هنا، الاورنج بوكس اللي موجود هنا. طول ما السعر بيغلق داخل الجاب زي ما انت شايف هنا، انا لسه برش على الناسداك باستهداف على الاقل القاع اللي موجود هنا. طبعا مش معنى ان انا بقول لك انا برش على الناسداك لحد القاع اللي موجود هنا ده معناه ان انا هاخد التريد دي. طبعا النيو داي اوبننج جاب دي تنفع كفكره اكسكيوشن ستوب لوس فوق الشمعه الزرقاء اللي موجوده هنا، التيك بروفيت هيكون هنا. لكن انا مش بفضل ان انا اخد اي تريد عكس الاتجاه، لذلك دي تريده قابله للتطبيق. تقدر تخش الشورت من هنا، ستوب لوس فوق قمه الشمعه الزرقاء، استهدافك السيل سايد اللي موجود هنا. تاني بكرر انا مش هدخل التريده دي لان هي عكس التحيز اليومي بتاع النهارده، لذلك انا لسه بتفرج على السعر واشوف السعر هيقدم لي ايه كفرص شرائيه استهدافا للقمه اليوميه السابقه. الجاب دي مهمه جدا لحركه السعر. زي ما انت شايف السعر نزل جاب السيل ليكويديتي او القاع بتاع الساعه 8 ونص. زي ما قلت لك الانتري بتاعتك كانت هتكون من النيو داي اوبننج جاب. هل السعر وصل لقمه الشمعه الزرقاء اللي موجوده هنا؟ لا، السعر اتريد للنيو داي اوبننج جاب مره الثانيه. وزي ما انت شايف السعر اتحرك بشكل شارب بشكل قوي جدا للاسفل استهدافا للسيل سايد ليكويديتي. زي ما انت شايف السعر وصل للجبل اللي موجوده هنا، خد القاع اللي موجود هنا. خلينا نشوف هل السعر هيوصل للايجن لو ولا هيعمل اجنور للقاع اللي موجود هنا ويصعد للاعلى. كده السعر وصل للايجن لو. خلينا نشوف بس السعر ينزل بشكل ديب ياخد الايجن لو، والا بالنسبه لي ده unfinished business. لاحظ ان السعر خد القاع اللي موجود هنا مره تانية. زي ما انت شايف السعر عامل لي هنا تشينج ان ستيت اوف ديليفري. طبعا انا ان من هنا، ستوب لوس هنا، التيك بروفيت هيكون هنا. في جزء من الارباح هيتاخد عند الجاب اللي موجوده هنا. طبعا خليني الغي الاوردر دلوقتي لان السعر ما فعلش التريد. طيب السعر حول الجاب دي الانفرجن، لذلك دايركت الانتري بتاعتي هتبقى من الجاب اللي موجوده هنا، ستوب لوس هنا، ونفس البروفيت تارجت بتاعي ده مش هيتغير لان ده الدرو اون ليكويديتي لحركه السعر. طبعا زي ما انت شايف السعر صعد بقوه للاعلى بدون ما يفعل الاوردر بتاعي. لو تاخد بالك انا عملت لك فريمنج للشورت
استهدافا للايجن لو، وعملت لك فريمنج لللونج بدايه من التشينج ان ستيت اوف ديليفري، ولكن كان ناتج عن الدقه بتاعت الانتري اللي انا دايما بسعى اليها. حطيت الانتري بتاعتي على الاوبننج برايس ستوب لوس هنا. لو تاخد بالك السعر تفاعل مع الهاي بتاع التشينج ان ستيت اوف ديليفري، والسعر صعد بقوه للاعلى. دي حاجه انا ما ندمش عليها، لان انا كل ساعه بتتوفر معايا تريد، ولكن في احيانا نوع من انواع المكافاه اللي انت بتنظر ليها بشكل سلبي، وده نوع من انواع المكافاه اللي انا بكافئ بيها نفسي على دقتي. حتى لو كانت التريد هتفوت عليا انا ما عنديش اي مشكله، لان كل ساعه في تريد، كل سيشن في تريد، كل يوم في تريد. ولكن دي نوع من انواع التريدز اللي كلنا بنتعرض ليها، وهي فكره ان انت يحصل مثل الانتري او السعر يتحرك بدون ما يفعل لك الاوردر، سواء كان عند الانفرجن فير فاليو جاب اللي موجوده هنا، او عند التشينج ان ستيت اوف ديليفري اللي موجود هنا. ولكن تظل الفكره انك بتعرف تشوف السعر بشكل مختلف، بتعرف تعمل نافيجيشن لحركه الماركت، وامتى تغير ميعاد الانتري. لو تاخد بالك حتى السعر هنا لو عملت لك زوم، يعني السعر يا دوب ما لحقش يوصل للقمه بتاعت الجاب، حتى انا حطيته فوق التوب بتاعت الانفرجن فير فاليو جاب، ولكن اتس اوكي، ما عنديش اي مشكله. زي ما انت شايف السعر عمل اكسبانشن بقوه للاعلى استهدافا للديلي لو. انا بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق لكم جميعا كده يا رب.